je vais faire avec vous واحد l'exercice ولا جوج. دونك l'exercice الاول تيقولنا عندنا واحد لو دوكيمون XML غادي ناخذوه نديروا له بعدا كوبي كولي بيبليوتيك ندخل سي نحطوه هنايا نوجدوه كونترول في هذه بيبليوتيك ونشوفوا السؤال قال لنا donner la feuille XSLT qui transforme le document biblio.xml هذا اللي يلا عندنا en page HTML اللي هذا هو الديزاين ديالها. دونك كما كتشوفوا ديزاين جا مكتوب عادي بحال دي باراغراف غير كاين فيه الالوان زائد شي معلومات حنا خصنا نقلبوا عليهم في وسط لو دوكيمون كاتبين ان او ام اغاتا كريستي بوليسي سي 15. غادي خصنا حنا نقلبوا على هاد المعلومات واش كاينين عندنا في لو دوكيمون ولا لا. دونك كما كتشوفوا هنا ها هي ان او ام هي التايتل يعني سيليكسيونا التايتل سيليكسيونا الاوتور وسيليكسيونا بوليسي كيتخصهم يتسيليكسيوناو وتيخصهم يتميطاو اون فورم. ان او ام كيبقى عادي الاوتور كيكون بالاحمر ولو تيب كيكون بالزرق لو غيف كيكون بالزرق صافي. دونك هاد السكيلت هكذا بغاونا حنا فاش تنجيو نخدموا على لاش تي ام ال راه كيما قلنا سكيلت جينيرال اللي عندي هي هكذا كنحيدي هادشي اللي الوسط كيكون عندي بادي ميم بادي كيكون بلاتي نوريكم شنو كيتبدل في التمارين. دونك تومبليت نحيد هاد التومبليت الاخرى الا احتاجيتها نزيدها ومع الاقل غتكون عندي تومبليت وحده وعندي هنايا شي حاجه هادشي اللي غادي يتبدل. بيان سور تايتل نقدر نبدل انا لو تيتر اكزرسيس هذا باش حيت غيبان لك في لو دوكيمون ديالك اش تي ام ال. دونك بادي وهنا فين غيكون عندنا الخدمه نشوفوا شنو بغينا نافيشيو كما كيبان لكم هما هنايا في هذا في التمرين غادي يدوزوا على جميع شكون هادو جميع لي ليفر. دونك يا اما غنديروا بوكل فور ايتش ولا غنديروا هاد الطريقه اللي يلا خدمنا بها دابا. هادو هما جوج تمارين اللي عندي. كاينه الطريقه الاولى ديال اننا خاصنا نديروا فور ايتش. دونك اش كندير فور XSL 2 for each select شكون هاد ليليمون اللي غنخدموا عليه هما ليفر. هنا عندي ليفر هي ونسد فور ايتش ديالي باش ما ننساش XSL 2 for each. عاد نفكر شنو غيكون بيناتها على كل ليفر اش بغينا نديرو. بغينا افيشيو لو تيتر ديالو دونك نديرو مثلا واحد لو باراغراف فين غيتافيشاو ليا المعلومه كل مره. هنايا غنقولوا ليه ان او ام. دونك ان او ام غادي نحتاج XSL 2 value of حيت بغيت تايتل وغادي ندير سيليكت. انا اصلا دابا راني في تيتر دونك نقدر تنجي ندير نيشان تيتر انا في وسط الليفر دابا تيتر value of تيتر. فوالا نجرب هادي تعطيني بعدا كل واحد نسدو هاد لا باليز هادي سي فور ايتش. من بيبليوتيك ولا نعطيه الشمان ريلاتيف صافي. دونك هكذا دائما كنرجعوا للمشاكل ديال اكسبات. جبنا نيميرو دابا غادي نحتاج ندير هذا شنو سميتو الاوتور. دونك نفس الفكره غير كيصدق لك واحد ما تبقى سي لا ميم شوز تتهزو تيتر ايوا تيتر غادي تجيب اوتور وفي الاخر غاف. فوالا دونك غير غادي يجيونا ملاصقين. فوالا غير تلاصقوا لينا هنايا نقدروا نديروا الان. المهم كوتي ديزاين هو اللي باقي عندنا صافي هما تافيشاو لينا كوتي ديزاين اللي باقي عندي في السؤال. كاينه حتى بيبليوتيك اللي ما درتهاش هاد الفوق بيبليوتيك دونك نقدروا نزيدوها كعنوان. هنا غنعطيكم الحل بالستيل. دونك هنا خدمنا بالستيل انترن ديالنا بالسي اس اس انترن نقدروا نديروا لابيل ديال فوي اكسترن
هنا عندي الهيد درنا الاش ا هي المهمه عندي بيبليوتيك. فور ايتش راح نخدمناها. هنا داروا هما واحد سبان حيت غيكون عندي ستيل ديفيرون. دونك كل كلمه قبل ما تيديروا الفاليو اوف ديال اي حاجه تيجيبوها ب هذا، كيجيبوها يحطوها في واحد سبان، يجيبوها في سبان. دونك تيتر يحطوه في سبان، كل حاجه تتحط ليا في سبان. سي بون باش نقدروا من بعد نابليكي عليها ستيل ديفيرون. هذا نديروا له ايطاليك اكسيتيرا. دونك سبان الاخرى فيها الفاليو ديال الاوتور، واخر وحده فيها الفاليو ديال غاف. دونك لو كود اكس اس ال تي مزيان، بقى لينا كود لا بارتي سي اس اس ها هي داخله انترن ديريكتومون. دونك هو هذا دابا لو دوكيمون يعني بارفي. هو داكشي نيت اللي درناه زائد لو ستيل. نديرو كونترول في لنجربوه. فوالا دونك ها هي النتيجه. لا باج اش تي ام ال فاش تحل في النافيغاتور غيكون عندها هاد لو ريزولتا هذا. فوالا دونك سا سي بور ليكزارسيس اولا لا كيسيون الاولى. بالنسبه لا كيسيون الثانيه قالوا لينا سي نو سويتون كلاسي لا بيبليوتيك بار تيتر. كلاسي يعني غنديرو الترتيب، غنرتبو بالتيتر كما كتشوفوا حنايا بار ديفو راه ما مرتبينش لينا بلو تيتر. لو تيتر عندي ان ام، عندي ال، عندي دي، يعني على الاقل دي غادي تبدا هي الاولى. هنا دابا قال لك الا بغينا نديرو هذاك الترتيب كيفاش غادي اشنو غنحتاجو نديرو. بيان ايفيدامون غنحتاجو السورس. دونك غنحتاجو السورس وغادي نديرو سيل فيها لوردر ديالنا. دونك غادي نجربوها. السورس كدار في وسط الفور ايتش. فور ايتش بيبليوتيك هنا فين غنديروها. دونك هنايا في السورس هنا البوين قلنا يعني على لو ليفر. نرتبو بالليفر نشوف. فوالا دونك هنايا نورمالمون غادي نرتب ب تيتر. قالوا لينا نرتبو بتيتر ديك السورس. فوالا تري بيان. دونك ها هي كما كتشوفوا عطاتنا الترتيب اللي عندنا. هنا سي كتحط فيها ليليمون اللي بغيتي ترتب به. دونك هنايا سي لو تيتر ماشي بوين حيت بوين هو الليفر. فوالا كتخدم الامور كيبقى الاشياء الاخرى عادي. دابا اكزرسيس 2 كيقولوا لينا الا افترضنا ان حدا كل ليفر زدنا تيب بوليسي، تيب ديالو يعني ما درنا اتريبيو. هنا حيد درنا هنايا تيب ايغال وعطينا اللي بغينا بوليسي. كل ليفر لو تيب ديالو. هاد لاتريبيو هذا بغاوه يتزاد. او بيان سور نشونجيو لو تيب لشي واحد. انولي كنساو كندير سوفغاردي. دونك هذا هو لوبجيكتيف. اشنو هو السؤال؟ عطيتكم مثال هنا اننا زدنا فقط بوليسي ما بدلناش في داكشي الاخر. التيب يعني بوحدو اون ديزير de n'afficher que les livres dont le type est policier بوحدهم اللي بغيناهم يتافيشيو. يعني هنايا غادي نخدموا على اون كونديسيون. اوكي دونك يا اما نديروا واحد الاف يا اما نجيبوا لا كونديسيون ديالنا في الاكس اس في الاكس بات كنحطوا لا كونديسيون اونتر كروشي كما شفنا في الحصه اللي فاتت. كنعطيو ليها ان مثلا هنا عوض ما نجيبوا تو لي ليفر كنقولوا بان خص يكون فيه تيب هو بوليسي في الاكس بات. لان كما كتعرفوا الاكس بات هو فيه لي كونديسيون. كونترول في بريديكا كون بوليسي. انا عندي بوليسي حاطه ماجيسكول نورمالمون ما غاديش يطلع. شوف ما طلع لي حتى واحد. الا درت لي بي ماجيسكول غيطلعوا لي 3. الا حيدت لشي واحد فيهم مثلا هذا درت ليه بي مينيسكول ما يطلعش لينا هذاك الثاني. شفتوا ما كيطلعش لينا هذاك الثاني. فوالا دونك هذا هو السؤال. اخر تمرين اللي هو اننا نخدموا بهاد لا سوليسيون ديال ابلاي تمبليت يعني نحيدوا الفور ايتش بحال الطريقه اللي وريتكم قبيله. دونك هاد الفور ايتش هذه بغيناها تحيد. فين هي الفور ايتش؟ هي هذه اللي في السيلكت. هاد فور ايتش بغيناها تحيد. دونك غنهزوا الجزء اللي كاين في الفور ايتش كله كنهزوه نحيدوه نديرو هنايا apply template xsl 2 apply template
اس كي قلنا بغينا نعطيوها سيليكت نعطيوه ليها بلايس ا. غنجي حتى نسالي التمبليت ديالي ونصاوب واحد التمبليت وحده اخرى دونك اكس اس ال دو بوين تمبليت وما نديرش الخطا دونك نديرو ماتش ايغال نعطيو فيه على اش غنخدمو هنايا على ليفر خدامين على كل ليفر او نسد التمبليت قبل ما ننسى دونك اكس اس ال دو بوين تمبليت او ما بين لوفيرتور والفيرميتور ديال التمبليت نكوبيي الكود اللي كان عندي في الفور اتش ونحيد الفور اتش دونك نحيد الفور اتش نحيد حتى حنا دابا ما عندنا لا لو تري لا والو و بيان سور نحيد الفور اتش الفيرميتور. نجربوه انا عطيتكم هنا الخلاصه كيفاش فوالا دونك ها هي نفس النتيجه اللي كانت عندنا قبيله بالفور اتش دابا بدون استخدام فور اتش والتعويض ديالها بلاي تمبليت. هي هادشي اللي قلت لكم هنا انا عطيت لكم اون غرا باش تعرفوا الفرق لان داكشي غير التكرار كاين في السوليسيون ديالنا كامل. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لابارتي. كنتمنى انني نكون وضحتها لكم بالطريقه اللي غادي تفهمكم الاكس اس ال تي واللي بغيت تعرفوا ان ممكن تعمقوا كثار في هاد لابارتي فاحنا غادي تقدروا تعتبروا هاد الجزء هذا هو فقط انتروداكسيون فيغ الاكس اس ال تي.